اروح ابدل ولا اطلع برا. وين رايح؟ رايح اشوف المباراة بالقهوة. ليش ما تشوفها بالبيت؟ حاب اشوفها ويا اصدقائي. ايش طلعت هاي؟ فاليوم شوفها ويا مرتك وما اكفر. لا حول ولا قوة الا بالله، خلاص اشوفها وياك. كاتي وباريزي، ولكن تبع جيجي بوفون المونديال الايطالي عام 90 وتغرم الى حد الهوس بتوماس نكونو goalkeeper. على مستوى النتائج بخير، لكن على مستوى الاداء يحتاج لاكثر واكثر اذا حب. اللاعبين ليش يتفلون هواية؟ يتفلون على الحكم. جيجي بوفون الركنية من تشافي، تمشي بالراس كرة الراموس، ما يغلطش التقدير، ما يخطئش في التقييم. الى اندرياس انيستا، انيستا خطيرة، كرة ملعوبة عرضية صعبة وفرصة الهدف الاول، جول golazo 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 del matador. وعصام شوالي شلون حافظ اسماء اللاعبين كلهم؟ هذا شغله لازم يحفظهم. لاعب مانشستر سيتي ex انتر ميلان، فولاذ حمراء كالجمر، عريقة بتاريخ. شلون اكو لواعيب سمر بايطاليا؟ ايطاليا بيها سمر؟ ايه بيها. لا ما بيها. خلاص ما بيها. ليش معصب؟ لا مو معصب، عادي. جيجي بوفون الركنية من تشافي، تمشي بالراس كرة. بس على فكرة القميص الاحمر مو ملائم ويا لون البوت. فعلا. المعلق ايش قد ياخذ على المباراة؟ 10,000 دولار. صدق بطال لعد. زين والمذيع مال اللعبات العربية؟ أهم شي يتعشى وينطوه جكاير ويجار التاكسي. عادية للأهلي، مش الأساسية للأهلي. ترجع كرة خطيرة، رد بالك دربالي يمشي معاه أخطر واحد سليمان، والهدف الأول offside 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 من مروان محسن. لا لا offside. Offside؟ شلون offside؟ لا لا تشاغل، جول جول. الحمد لله الاهلي كنت نقول فيه كله صحيح، هذا هو الاهلي، هذا هو الاهلي. شوف الدفاع، الدفاع مطلب رسمي، مطلب شعبي، مطلب القدامى، مطلب الجدد، مطلب اللي باش يحبوا الترجي بعد ما يتولدوا. فماش كلام، فماش كلام، تسلل ما فماش. انا ما اقول ليش ما غيروا النتيجة بالشاشة؟ قطع من قناة نفسها. والله شنو يعني offside؟ ما فهمت. Offside اسم المدرب الفريق. وين مدرب الفريق؟ قاعد برا. وليش ما يلعب؟ لا مدرب ما يلعب، هو يسوي تبديلات للاعبين بس. زين اكو تبديل حكم؟ شلون؟ خوان رودريغيز هذا الذي لم يتوقف عن الجري، لم يتوقف عن الدفاع ولا عن الهجوم، ياخذ الكرة هذه وينطلق من امام ماركو روبن. وفي خطأ، في خطأ ينهي به المباراة رجل اللقاء خوان رودريغيز. لأن اكو حكم يركض على الخط وشايل علم. هذا حكم الراية ابو ال offside. ال offside مدرب قصدك؟ اها هذا ابوه حاطينه يراقب. Okay اخر سؤال، وين مارادونا؟ ولا واحد. وين هو حاليا؟ انتحار. يا ستار شو السبب؟ كان يتفرج على المباراة ويا مرته.